بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يلا بينا على الجدول بتاع رمضان، هقولها لكم في صورة نقاط من غير شرح. خلاص، في صورة نقاط من غير شرح عشان مش عايزة أطول عليكم الفيديو وتستفيدوا. واكتبوا بقى في ورقة وقلم. أول حاجة ورقة الأماني. ورقة الأماني دي هنعمل فيها إيه؟ هنكتب فيها حوالي 3 أو 4 أو 5 أدعية بالكتير، الحاجات اللي إحنا بنتمناها، غير إن أنت عارف أدعية الآخرة دي ما فيهاش كلام. وقبل ما تدعي لنفسك بالدنيا ادعي للآخرة. سريعا، ايه دعوات الاخره؟ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقبتي الليله من النار. اللهم اني اسالك الهدى والتقوى والعفاف والغنى. اللهم اني اسالك الرزاق والجنه واعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اني اسالك الجنه وما قرب اليها من قول او عمل، واعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول او عمل. اللهم اني اسالك حسن الخاتمه. اللهم اني اسالك عملا صالح يرضيك. اللهم اني اسالك الفردوس الاعلى من الجنه. اللهم اني اسالك أن أشرب من يد النبي شربة هنيئة لا أظمأ بعدها أبدا. اللهم إني أسألك رضاك. اللهم إني وما شابه اللي أنت نفسك ربنا يعمله لك في الآخرة أو من قلبك. كتبنا الأدعية بتاعتنا، نكتب كمان دعوات للناس اللي إحنا بنحبها كلهم. شوف بقى، نتلمس الناس اللي حوالينا. والدعاء بظهر الغيب مستجاب. بظهر الغيب مستجاب، ليك ملك موكل بيقول لك ولك مثله. ويا سلام، الملك لا يعصي الله ما أمره ويفعل ما يؤمر فدعوته مستجاب. خليك ذكي وادعي لحد بظهر الغيب. تاني حاجة، الصلاة على وقتها. المفروض ده في العادي، يجي في رمضان بقى بنشجع والهمة بتزيد، صح؟ الصلاة على وقتها. الصبح نقرأ أذكار الصباح والمساء، وبعدين نقول ذكر لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، 100 مرة على الأقل. الباقيات الصالحات، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 100 مرة. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. إيه فايدة اللي أنا بقوله ده؟ ياه، هتشوف خيرات عظيمة. أحب الكلام إلى الله سبحانه وتعالى قوله. خلي يومك كله ذكر لله سبحانه وتعالى، وشوف اللي أنت هتطلبه من ربك هيعطيك إياه. اعمل كده، ودي وقائع عشناها، وعشان كده طلعت قلت لكم الحمد لله ربنا يستجيب. يبقى سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله اكثر منها قدر المستطاع. هيكون لنا ورد من الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. احنا المفروض في العادي كده، ولكن هنكثر او هنحرص ان احنا ما نفوتش حاجه في رمضان. هو شهر اياما معدودات، اياما معدودات. والأجر في الصيام أجر عظيم. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا، رواية أخرى، غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. استغفار طول اليوم. نلزم الاستغفار. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقه من حيث لا يحتسب. والاستغفار الكثير واللزوم خلي دعواتنا تستجاب. الاستغفار، الصلاة على النبي، تاج الذكر، نزلت لكم فيديوهات عنه. على الأقل الحوقلة نقولها 100 مرة. طيب بالنسبة للأذكار جميعها، كل ذكر يخطر على بالك تقول. قراءة القرآن الكريم، وأحب الذكر ربنا سبحانه وتعالى هو قراءة القرآن الكريم. قراءة القرآن الكريم عايزين نختم مرات عديدة. لو نقرأ صفحات بعد كل فرد، هنقدر إن إحنا نختم مرات عديدة. يعني دي مجاهدة بقى. أنا مش هقول لكم اختموا مرة 2 3 4 10، دي مجاهدة نفس، وكل واحد حسب ظروفه الحياتية. وفي امرأة عاملة، الكلام ده كله على فكرة للامرأة العاملة. الامرأة العاملة لو تستطيع من دلوقتي إن أنت تجهزي الأساسيات بتاعة مطبخك برضه، لأن أنت هتبقي في عمل وعندك فطار وعندك الكلام ده كله. لو تستطيعي إن أنت تجهزي أساسيات مطبخك حتى وأنت في عملك، خلي الذكر على لسانك. أنت شغالة بتعملي أي حاجة، أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. مش لازم تكوني ماسكة المسبحة في إيدك، ولو قادرة إن أنت تمسكيها طول ما أنت على استغفر الله العظيم. عندك وقت مثلا فراغ، اخطفي لك كده صفحتين من القرآن الكريم. وكل واحد يختم العدد حسب قدرته وحسب ظروفه الحياتية. يختم القرآن الكريم. أصلا قراءة القرآن الكريم ده يعتبر عمل صالح، والدعاء بعد العمل الصالح مستجاب. ورمضان مليان خيرات كثيرة، والوقت طول النهار مستجاب. وقبل الفطار بقى ليك دعوة لا ترد، والثلث الأخير من الليل وأنت صايم وبتفعل طاعة. والصيام دوت من أصدق العبادات، لأنه مفهوش رياء. أنا ممكن أدخل أوضتي آكل وأشرب ومحدش شايفني، فأنت بتصوم يعني أنت معناها إن أنت بتتقي الله وبتخاف. بس خدوا بالكم، نهار رمضان زي ليل رمضان، نهار زي ليل. ومن لم يدع قول الزور والعمل به فلا حاجة لله في أن يدع طعامه وشرابه. فصيام ليله زي نهاره، سب نهاره زي سب ليله، الغيبة في نهاره زي الغيبة في ليله. كل ما يقع من اسم في النهار يقع في الليل. الصيام مش الصيام عن الجوع
والعطش فقط، ولكن الصيام كافة الجوارح تصوم. صوم عن الشر وصوم عن المشاكل، صوم عن كل شيء. اتقوا الله في بيوتكم، اتقوا الله في أولادكم، واتقوا الله في حياتكم، واتقوا الله في زوجاتكم، واتقوا الله في أزواجكم، وابدأوا عهد جديد مع رب العالمين وحياة جديدة. وادعي ربك باللي نفسك فيه في كل ليلة، خاصة وقت الإفطار. الدعوة لا ترد، مش دعوة بمعنى دعوة واحدة، لا، تقول كتير اللي انت عايزه، بس دعوة تشمل أي دعوة انت عاوزها. وادعي في قيام الليل، الثلث الأخير من الليل، ادعي في الثلث الأخير من الليل في النزول الإلهي. الشياطين بتصفد في رمضان، فأنا عملت شر فده من هوى نفسك ومن نفسك الأمارة بالسوء. فساعتها بقى الأنفس هتكتشف في رمضان، تلاقي شر في بيتك نفسك. يبقى انت عليك مراودة نفسك، هي اللي بتدعوك للشر وهي اللي جايبه لك المصايب والشر كله. خدوا بالكم. نيجي بقى لنقطة مهمة جدا جدا، أو نقطتين الحقيقة. الصدقة. نحاول إن احنا نتصدق ولو بالقليل، ولو بالقليل. الصدقة البسيطة اللي انت تقدر عليها. ولن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ويا سلام بقى لو ليك إطعام، يا الله، كل واحد حسب مقدرته. الإطعام ده عايز دعوة ليك تستجاب، اعمل إطعام أو أطعم حد، راضي حد بأكلة كده حلوة، وادعي بعدها وشوف، أراهنك إن دعائك هيستجاب. أقسم بالله العظيم، ولا تجربة مع الله سبحانه وتعالى. يبقى يكون لينا صدقة، ونعلم أولادنا إن إحنا مثلا حصالة كل يوم هنحط فيها حاجة، ونيجي آخر الشهر الكريم بقى قرب العيد إن إحنا هنطلع الفلوس دي لله سبحانه وتعالى بقى، أو يعني نديها لحد محتاج يعني، أو تخليها طفل مسكين كده، فخلي أولادك يتعلموا العطاء فيروحوا يدوا الطفل دوت حاجة لله سبحانه وتعالى كده، أو للأطفال دي يرضوهم يعني، وشوفوا الفرحة بقى. فاعملوا إطعام قدر المستطاع وشوفوا، وعلى قدر طاقتكم، على قدر ظروفكم اللي انتوا فيها. لأن مثلا لو أسرة مكونة من 3 أفراد وجيتوا عملتوا فرخة، وكل واحد هياكل ربع فرخة، الربع ده اعملوا معاه رز وحلويات ومش عارف ايه، واعملوا كده طبق حلو ومحترم، وادوا لحد كده معدي في الطريق، عامل معدي في الطريق شقيان كده، أي حد معدي، لو وجبة واحدة ربنا سبحانه وتعالى هيكافئك مكافأة عظيمة. الإطعام أجر عظيم جدا، أو الصدقة بصفة عامة. حاولوا إن انتوا تتصدقوا، يا سلام لو صدقة يومية، شوف الفرق بقى وبالقليل. نيجي بقى للنقطة المهمة جدا جدا، وهي صلاة القيام أو التراويح أو التهجد، كلها مسميات لإحياء سنة الليل. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيصلي 11 ركعة في كل يوم وليلة، أو 13 ركعة، ودي روايات. بيصليهم ازاي؟ مثنى مثنى، لحد ما يعمل 10 ركعات، 2 2 2، يجي يوتر بركعة واحدة. عايز تعمل زي رسولك الكريم فهو أفضل ليك، وجاهد نفسك، تعبان ومش قادر تقف، صلي على الكرسي ومقبولة صلاتك بإذن الله. اقرأ الورد بتاعك وانت بتصلي، وكمل بعد الصلاة، وقبل ما تنام اقرأ، وأذكارك اعمل كل اللي قلتلك عليه ده، وهنيئا ليك رضا رب العالمين والعتق من النيران، والفرحة اللي انت هتنولها، والرضا والسعادة والسكينة والهدوء، وهتحس نفسك خارج من رمضان إنسان تاني، وهتتأكد بعد رمضان إن فعلا رمضان ده أثر معاك. اعملوا اللي أنا بقولكوا عليه ده، وادعوا ربنا، هتلاقوا ربنا بيستجيب لكم والله. شرط حسن الظن في الله واليقين، وإن أنت تصدق رب العالمين. والله والله لو مشيتوا على اللي أنا بقولكوا عليه، الكلام ده أنا قلته لكم من قلبي، وتعبت أرهقت من كتر الكلام، فالكلام ده أنا قلته لكم من قلبي، اعملوه والله. وبقوله لنفسي وإياكم، بقوله لنفسي قبلكم، بنصح نفسي وإياكم، لعل حد يطبق وربنا سبحانه وتعالى يكتب لي الأجر. بحبكم جدا جدا في الله يا طيبين. إن شاء الله بقى لو عندكم أي فيديوهات عايزينها قولوا لي في الكومنتات، أنا إن شاء الله أعملها لكم، أو أرد على أي أسئلة بإذن الله. بحبكم جدا جدا في الله يا طيبين، إن شاء الله استنوني في الحلقات الجاية على خير، وأشوفكم على خير وفي رعاية الله.